بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما تقرص تقول انها قرصت. قرصت؟ قرصت. ايه ده؟ في ايه فوق؟ في ايه فوق؟ ايه ده يا عم ده؟ شيل بسرعه. جامده؟ جامده؟ اه جامده قوي. طب اصبر ده هشيلها لك. اصبر اصبر. شيلها بسرعه. طب اصبر ده اصبر اصبر هشيلها لك. شوف. اصبر. عاش يا وحش. ايه الاخبار كده بعد القرصه؟ انا حاسس بنار فوق في دماغي. نار عشان الجو حر بس. نار.